ما غاديش يعجبك الحال، ولكن 30 عام هو العمر اللي غادي تحصد فيه داكشي اللي زرعتي في العشرينات. السلام عليكم، معكم اماني اسامه، مهندس معماري. 4/7/2025 درت 30 عام، وهادو سبعة ديال النصائح اللي ما كرهتش تكون سمعتهم في العشرينات. اول حاجة هي الوقت. الا ما كنتيش عارف، في هذه المرحلة وقتك هو راس مالك، donc حاول تستغلو مزيان. ثاني حاجة هي ال skills. ما تفكرش دابا في الفلوس، الفلوس جايين جايين. انت خدمتك دابا هي تعلم ت investir في راسك، قرا كتوبه، تعلم مهارة جديدة وتقن اللغات. ثالث حاجة هي الصحة ديالك. sport ما تنهضروش عليه، خاصو يكون من الروتين ديالك. ما تسناش حتى تجيك la motivation، خاصك تكون discipliné. رابع حاجة network. network is your net worth. حاول تستغل اي event باش تتعرف على ناس بحالك او الاحسن منك، نفس ال mindset، نفس الاهداف. وما تنساش، العلاقات هي ال shortcuts ديال الحياه. خامس حاجه، بركة ما تقارن راسك مع الناس. ماشي كل واحد باين ناجح راه ناجح فعلا، وماشي كل واحد ساكت راه ما كيدير والو. كل واحد عنده قصته، توقيته والسرعة اللي كتناسبه. مقارنتك اليوم بينك وبين النسخة القديمة ديالك. سادس حاجه، الفشل، واللي حتى واحد ما كيبغي يهضر عليه. اللي خاصك تعرف، الا كتبغي النجاح خاصك تبغي الفشل حتى هو، حيت هو جزء من طريق النجاح. اخر حاجة وهي اهم حاجه، صلاتك ورضات الوالدين. ما تنساش، الرزق بيد الله، ما تبقاش كتسنى، دير اول خطوة ربي غادي يسر. الفيديو سالا هنا. 30 عام مشات، ولكن 30 عام جاية ان شاء الله. الا وصلتي حتى لهنا، ما تنساش خلي لي commentaire عيد ميلاد سعيد، partager la vidéo مع اللي يحتاجها. جزاكم الله خيرا، نتلاقاو الفيديو الجاي.